لحد الان ما اجى بورا بورا، لازم تجوا لو تجيبون اولادكم. هسه اخذكم جولة وراح تشوفون شنو عندهم. هنا المنيو مالتهم، مكان كلش حلو. لعد اثنينهم. هاي المن منو طالب هاي؟ اوه ايلاني. ساندويتش ال egg with cheese. راح اجرب التامبا. رهيبة، pineapple، مانجو، عليها جوز. انا اخذت ماتشا اسمها بورا، حبيتها، حسيتها صحية healthy. الماتشا فيها كلش طيبة، هذه كلش حبيتها، يعني ice cream ماتشا، وهذه بعد وايد طيبة همه، strawberry مع مانجو. سندويش وافل بالسالمون، بس الوافل مالتهم يختلف، مو الوافل العادي، لا mix. شلون عجينة الكروسان ويا الوافل مسويهم خلطتهم السرية. سالمون لها shrimp ولبنة، شغلات healthy. Come back every week? Every day. Every day? Oh, come on. The candies and the cotton candy. And this. And show me how if you want to fill it again. طلبت وافل حلومي وحاطين شغلات ثانية، ريحتها تشهي. الوافل ممكن اجرب، يعني اعطي رايي. انا خلصت مالتي. ليش انت ما خليتني اجرب مالتك بعد؟ وخذاها سندويشتي. يا تجرب. طعمه رهيب. You like it? Yeah. Sandwich? أرسلان ياكل ساندويتش كندر. Yummy? You like it? و pistachio و chocolate. خلصنا من بورا بورا، قناته هنا كلش حلوة. لأن الأجواء كلش حلوة وكل شيء طيب كان في بورا بورا. واللي صدمني أرسلان يريد كل يوم يجي على مود الساندويتش الكندر والعصير الأزرق اللي حباه. من تجون عليه نصيحتي لصفوا خلفه اكو parking، يعني ما يضيع. Michigan Avenue خلفه اكو parking تصفون بيه سيارتكم. هذا parking، هاي حديقة، وهذا parking.